السلام عليكم تعالى ورحمة الله تعالى وبركاته في هذا الفيديو الجديد واللي غيكون تحت طلب ديال الأصدقاء اللي كيراسوني بزاف على صفحة الانستغرام أو عبر الفيسبوك باش نحاول نشرح لهم طريقة أخذ موعد فيزا لدولة فرنسا واستمارة ديال دوموند دو فيزا بعد هاد التغييرات اللي دارتها القنصلية الفرنسية في هاد السنة ديال 2019. بعد ما كان في الأول كان الشخص كيعمر الطلب ديال دوموند فيزا باليد ديالو أو بالستيلو، ولكن في 2019 التغييرات اللي طرات بأن الدوموند ولا كيعمر أونلاين وأخذ الموعد تا هو أونلاين. غنحاول ما نطولش الفيديو بزاف لحقاش ما غندير لا مونتاج لا حتى شي حاجه لهذا الفيديو هذا. غنحاول نضيعش الوقت. اول حاجه غنكتبوا فيزا فرانس. من بعد ما طلعنا فيزا فرانس غتلقاو اكاي اف في، نحاولوا نكليكيو عليها. من بعد غنلقاو في الاسفل غنلقاو هنايا غنلقاو دوموند دو فيزا. غنحاول نهبطو شويه لتحت. غادي نلقاو اكسيدي على دوموند دو فيزا، كليكيو عليها. من بعد الاخوان ما طلع لينا هاد لاباج هادي. بالنسبه لهاد هنايا كيقول لك كري ان كونت بالنسبه للناس اللي ما عمرهم ما داروا كونت في فيزا فرانس، يحاولوا يعمروا هاد الاستمارة. هي سهله بزاف. هنا كيكتبوا لو نو، هنا لو برينون ديالهم، لادريس ايميل ديالهم، يعاودوا يكتبوا لادريس ايميل ديالهم هنايا. وبالنسبه لهاد الخانه كيكتبوا لونغ دون ليكل اللغة اللي باغيين يكملوا بها هاد الدوموند، اللي هي كاينة فرنسية انجليزية اسبانية. يحاولوا يديروه في مثلا فرنسية وكل واحد يكتب اللغة اللي باغي. بالنسبة هنايا كيكتب فيريفيكاسيون دو تيست. الا ما بانش ليه مزيان يحاول يدير ريفليش هنايا. هيا غتبان ليه مزيان هنايا ويعاود يكليكي، يعاود يطابير هنايا. ومن بعد يكليكي على كري ان كونت، وغادي يجي واحد ميساج في الميل ديالو فيه واحد لو كود دو فيريفيكاسيون. يحاول يدير لي كوبي ويكولي في واحد الخانه من بعد هادي، وغادي يدخل نيشان ان شاء الله للدوموند فيزا. من بعد الناس اللي ديجا عندهم كونت يحاولوا يدخلوا من هاد سو كونيكتي ا مون كونت، يكتبوا الايميل ديالهم هنايا. بالنسبه انا ديجا عندي كونت في هاد دوموند دو فيزا، نحاول ندخل بيه. نو مود باس، ونحاول ندخلو نديرو سو كونيكتي. من بعد ما طلعت لينا هاد لاباج هادي، هنا كنلقاو لو فورمي اللي خنعمرو. لو فورمي هي الاولى، عاد ندوزو لو جوستيفيكاتيف، عاد ندوزو لو رونديفو. نهبطو شويه لتحت غنلقاو هنايا فوتر سيتياسيون اللي هي ناسيوناليتي اكطويل. كل واحد يحاول يكتب لا ناسيوناليتي ديالو. بالنسبه لناس الجزائر او تونس او اي بلد. بالنسبه لينا حنايا كاينين في المغرب غنكتبو قلبو على ماروك. هي ماروكان. بالنسبه هنا كتبقى نو. هنا ليو دو ريزيدونس كاينه ماروك. فيديو ديبو دو لا دوموند في كاينه تي ال اس اللي قريبه لكم. بالنسبه لنا حنا كاينه تي ال اس ديالنا في كازابلانكا، نحاول نديرو كازابلانكا. تيب دو دوموند دو فيزا كاينه كور سيجور، كاينه لونغ سيجور، كاينه ترانزيت ايروبوتير. نحاولو نكتبو كور سيجور لان اغلبيه الناس كيديرو كور سيجور اللي هي كتكون اقل من 90 يوم او 90 جور. و لونغ سيجور كتكون اكثر من 90 جور.
بالنسبة للنومبر دو موا دو سيجور، عفوا هنا خصنا نكتبو كور سيجور، وهنا نومبر دو جور دو فواياج. بالنسبة فاش الناس اللي كيديرو ريزيرفاسيون دوطيل كيكتبوا لكم نومبر دو جور تما شحال غتبقاو في ديك البلاد اللي غتمشيو ليها. بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا ليهم مثلا الابن ديالك او الابنه او الاخت او اي واحد في لافامي ديالكم تما كيصيفطوا لكم واحد الوثيقه فيها نومبر دو جور اللي غتبقاو تما كاين اللي هي البيرجمون. حيت كاينين جوج ديال الحوايج، كاين يا اما كتاخد اما كيصيفطوا لك البيرجمون كتكون شي واحد من لافامي ديالك مصيفط لك دعوه باش تجي عنده للدار مثلا، ولا فين البلاصه فين كيسكن، ولا ريزيرفاسيون ديال لوطيل كتكون غادي نيشان لوطيل ديالك. انا مثلا نكتبو 15 جوغ، نهبطو شويه لتحت غنلقاو ديستيناسيون برينسيبال دو سيجور اللي هي الناس اللي غيمشيو لباري او المدن اللي هي قريبه للمنطقه ديال باري يحاولوا يديروا فرانس متروبوليتان. بالنسبه للناس اللي غيمشيو لموناكو او اللي غادي يمشيو لسان مارتين ولا كلشي كاين هنايا، استوني ولا سان بارتيلمي ولا اللي كان كل حاجه كاين هنايا، يعزلوا الاختيار اللي يعجبهم. بالنسبه حنا باري كنكتبوا فرانس متروبوليتان. نحاولوا نهبطوا لتحت غنلقاو اوتوريتي ايميتريس دو دوكيمون دو فواياج اللي هي ماروك. دوكيمون دو فواياج كتكون باسبور اوردينير. نيميرو دو دوكيمون دو فواياج اللي هو رقم جواز السفر ديالك، كتبوا رقم جواز السفر ديالك اللي هو يكون صحيح ميكونش خالط ولا مزور. لا دات دي ليفرونس هنا امتى صايبتي لو باسبور، وهنا لا ديسبيراسيون امتى غيسالي او انتهاء مدة الصلاحية ديال جواز السفر. باغ اكزومبل نكتبو لو 15 10 2019 ولا ديسبيراسيون نكتبو لو 15 10 2024. من بعد غنهبطو شويه لتحت غادي نلقاو فوتر بروجي كتكون فيه اما ايتود ولا ريزون ميديكال ولا توريزم ولا ترافاي ولا فيزيت لا فاميل ولا فيزيت اوفيسيال. كل واحد كيختار الاختيار المناسب ديالو. كنتي طالب غادي على حساب تقرا غدير ايتود، كنتي غادي على حساب مرض غدير ميديكال، كنتي غادي سياحه غدير. المهم اي واحد ياخذ الاختيار المناسب ديالو. بالنسبه لنا حنا كنختاروا السياحه اللي هي توريزم. انجو الموتيف برينسيبال دو سيجور توريزم فيزيت بريفي، وغنكليكو على سوفغاردي. بالنسبه لسوفغاردي ضروري نكتبوا سوفغاردي لحقاش الا تعطلنا شويه ولا مشينا شي بلاصه ورجعنا لاباج عندو واحد الوقت محدد كدير غير فلاشي لراسها او اكtualiser كيمشي لك لي دوني كاملين ديالك. اللهم كليكيو على سوفغاردي باش حتى عطونا نعاودو كندخلو بلو كونط جيميل ديالنا لو مود باس كنلقاو داك المعلومات ديالنا كلهم اللي كنا دخلنا مازال كاينين. من بعد كنهبطو لتحت شويه كنكليكيو على فيريفيي. من بعد ما فيريفي كنهبطو شويه لتحت كندير سويفون. هنا وي. من بعد كنهبطو شويه لتحت كنلقاو فو انفورماسيون اللي هي فوتر ايدونتيتي سيكس. كنختارو الجنس ديالنا واش انثى او ذكر او نون بريسيزي ولا نزلو ماسكين هو ذكر. ايطا سيفيل و سيليباتير ديفورسي ماريي سيباري فيف نختارو باغ اكزومبل سيليباتير. الناس اللي ماريي يختارو ماريي ولا ديفورسي ولا لو نون نختارو لو نون ديالنا.
ونصيحة كنصح الأصدقاء ديالي باللي الكتابة كامل تكون ماجيسكول ما تكونش مينيسكول. بالنسبة لهاد الخانة هادي عفوا، هاد الخانة اللي عنده اسم ثالث أو بالنسبة للزوجات يكتبوا لو لو نون ديال الزوج ديالهم اللي هو الاسم العائلي ديال الزوج ديالهم يكتبوه هنايا بالنسبة للزوجات. بالنسبة للذكور العاديين يكتب غير لو نون هنايا والبخينو هنايا عادي. اللي مبغاش يدير هادي راه ماشي زعما اوبليغاتوار تعمر هاد الخانة هادي، سي با بروبليم. لا دات دو نيسونس تختار لا دات دو نيسونس ديالك. من بعد ليو دو نيسونس مكان الازدياد ديالك. بي دو نيسونس هو بلد الازدياد ديالك، نختارو ماروك. ماروك هي ناسيوناليتي اكشلي كتكون ديما ماروكان لحقاش من ديجا اختارينا المغرب. ناسيوناليتي دو لا نيسونس حتى هي ماروك و ماروكان. ماروكان هي نيميرو ناسيونال ديدونتيتي اللي هو رقم البطاقة الوطنية ديالك، تا هو يكون صحيح ميكونش غلط. من بعد كنهبطو شويه لتحت تلقاو فو كوردوني، لادريس ديالنا، لادريس يكون مثلا يكون صحيح. المهم ندير لادريس تكون صحيح. انا غير كنكتب اي حاجه باش نوريكم وصافي. كود بوستال كل واحد يكتب الكود بوستال ديالو، مثلا لو في يكتب المدينه ديالو، البي يكتب البلد ديالو. اي هنا كل واحد يكتب نيميرو التليفون ديالو او يكتب الايميل ديالو، ماشي ضروري تكتبوهم بجوج، ولكن يا اما نيميرو التليفون ولا يا ادريس ايميل. هنا غنحاولوا نكتبوا ادريس ايميل. من بعد نزلوا شويه لتحت كنلقاو تيتي دو فوتر ايدونتيتي اللي هي ريزيديفو دون ان بي اوتر que celui de votre nationalité actuelle اللي هي نو. هنايا ريجواني دو فواياج غنديرو نو، هادي حتى هي نو. المهم نخليو كلشي نو. اكتيفيتي اكطويل بالنسبه هنايا كل واحد يكتب الوظيفه اللي كيخدم او الوظيفه او نوعيه العمل ديالو. كاين اغريكولتور، كاين ارتيست، كاين اوت، كاين بونكير، كاين شوفور، كاين ديبلوما، كاين كوميرسون، كاين بزاف الحوايج هنايا. كل واحد يختار النوعيه ديالو. ولا كان غوتريتي بالنسبه للناس اللي غوتريتي كتبوا غوتريت، كانوا بدون عمل اللي كتبوا سون بروفيسيون، كانوا سبورتيف هي. مهم حيت لا اختاريتي اي حاجه كتكتب باغ اكزومبل نختاروا مثلا كوميرسون، هنا خصنا نكتبوا لو سيكتور داكتيفيتي اش من سيكتور كنخدموا به.
كاين بزاف، كاين كوميرس ريباراسيون، كاين ادمينستراسيون بوبليك، كاين اكتيفيتي فينونسيير، كاينين بزاف. بالنسبه للناس اللي ما غيلقاوش لي زاكتيفيتي ديالهم هنايا، يعاودوا يكليكو على اوتر اكتيفيتي ويكتبوا لو نون ديال ليطابليزمون اللي فيها اللي خدامين فيها. هنا يكتبوا لادريس ديال ليطابليزمون، كود بوستال، في المدينه اللي كتوجد بها ديطابليزمون، البلد اللي كتوجد فيها ديطابليزمون، ونيميرو التليفون ديالهم ولا لادريس ايميل. ضروري اما نيميرو التليفون ولا لادريس ايميل. بالنسبه للناس اللي كيقراو ولا ستاجير، نفس الشيء نفس الشيء، يختاروا اتيديون ولا إلاف، يكتبوا هنا يكتبوا اوتر اكتيفيتي، يكتبوا لو نون ديال ليكول اللي كيقراو فيها، لادريس ديال ليكول، الكود بوستال، المدينه اللي كتوجد فيها هاد ليكول، نيميرو التليفون ديال ليكول ولا لادريس. وبالنسبه للناس اللي غوتريتي راه ما كيطلبوا منهم حتى شي حاجه، كدير غوتريتي كتبقى هنايا كامل، ما كيعطيوك حتى شي حاجه. و سون بروفيسيون نفس الشيء، بالنسبه لسون بروفيسيون نفس الشيء حتى هي ما كيعطيوك حتى شي حاجه. من بعد كنديرو سوغاردي، كنحاول نهبطو شويه لتحت، كنلقاو سويفون. هنا تيقولك فوتر ديغنيير فيزا، avez-vous obtenu un visa Schengen au cours des 5 dernières années؟ إلا عندك فيزا من 5 سنين للخرا، يا كنتي مشيتي مثلا لفرنسا فهاد 5 سنين الأخيرة، غادي دير وي، ودير لا دات امتى مشيتي، لا دات امتى جيتي. وبالنسبه للبخانت، الا كانت عندك في الباسبور ديالك في الفيزا كانت لتحت كتلقى فيز، هي في اي اس فيز، راه عندك لو بخانت، كدير نيميرو دو بخانت هنايا ولا دات ديال لو بخانت. ما كانش عندك فيز كتخليها نو باردون، هنا كتكون هنا لا دات ديال لو بخانت، وهنا كنديرو نيميرو دو بخانت اللي هو تيكون الفوق ديال الفيزا واحد نيميرو، كنكتبو اف ا، كنكتبو اف ار ا، وكنكملو هذاك الارقام اللي تيكونوا فوق من الفيزا. بالنسبه اللي ما عندوش كيدير نو، واللي ما مشاش اللي ما عندوش شي فيزا اخيره كيدير نو. كنعاودو نكتبو سوفغاردي. بالنسبه للناس اللي انا كنحاول نشرح بطريقه اللي هي سهله جدا اي واحد يقدر يعمر هاد الاستماره. بالنسبه للناس اللي عندها شي تساؤل او اشكال، غنخلي الايميل ديالي يراسلوني فيه ولا يراسلوني عبر التعاليق، وانا غنحاول نجاوب الجميع ان شاء الله. بالنسبه للمرحله التاليه كتكون لي ديت ادو فوتر سيجور، هي لا دات داريف، لا دات داريفي بريفي دون ليسباس شينغال، ولا دات دو ديبار. بالنسبه لهاد الخانه غنحاول نكتبو فيها التاريخ اللي الناس اللي خداو ريزيرفاسيون ديال ريزيرفاسيون اوتيل، تكون عندك واحد دات داريفي ولا دات دو ديبار، نحاول نعمرهم هنايا امتى غنمشيو امتى غنرجع. بالنسبه للناس اللي عندهم ما عندهمش ريزيرفاسيون دو اوتيل وعندهم عندهم مثلا بطاقه ديال دعوه مع العائله ديالهم اللي كتوجد في فرنسا اللي هي كتسمى بيرجمون، يحاولوا نتوما يكتبوا امتى غنمشيو امتى غادي نجيو. بالنسبه لنا حنايا غنحاولوا نكتبوا اي دات باش ندوزو هاد المرحله هادي اللي هي لو 15 في لو موا 11 2019. حنا كنا كتبنا ليهم 15 جوغ من قبل، غنحاولوا ما نتفوتوش 15 جوغ. نديرو 30 11 2019 اللي هي 15 جوغ. بالنسبه نومبر دونطري دوموندي كتبقى اونطري مولتيبل، ما نديروش بروميير اونطر، كنديرو اونطري مولتيبل.
دوغي دو سيجور اللي هي 15 جوغ. هنا نومبر دو سيجور، هنا شحال كنطلبو، شحال كتطلب من العام يعطوك في لي فيزا، واش بغيتي عام، عامين، 3 سنين، 5 سنين، 6 موا، اللي علت نتا شنو اختاريت. مثلا حنا غنديرو ليهم 2 ans، ويقدروا تقدر دير ليهم 6 موا يعطيوك 12 ans، تقدر دير ليهم 12 ans يعطيوك 3 موا انت وزهرك. بالنسبه لاوتر بروجي دو سيجور نكتبو توريزم كما اختارينا في الاول، غنكتبو سوفغاردي، نهبطو شويه لتحت غنلقاو سويفون. كنحاول نزرب باش ما نطولش الفيديو كتر وكل شيء يكون واضح ان شاء الله باش ما تلقاوش شي مشكل. بالنسبه لفو كونتاكت هنا كنلقاو اون بيرسون ماكاي، كاينه اون انتربريز او اون اورغانيزاسيون ايتابليسمون ماكاي، كاينه مون اوتيل ليو ديبيرجمون. بالنسبه لهادو هنا كاين، بالنسبه لهنا كاينين جوج تقريبا اللي كيتعاملوا بهم اكثريه الناس، اللي هي الا كانت كنتي غادي والشركه ديالك هي اللي مكلفه لك بالاجراءات كاملين، او المؤسسه اللي كتخدم فيها ولا اللي كتقرا فيها كانت مثلا هي اللي غتكلف بالمصاريف بالموعد ديال رونديفو ديال الفيزا، كتكليكي على هادي كتعمر لو نون ديال ليطابليزمون او هاد المؤسسه اللي كتخدم فيها، لادريس ديالها، لو كود بوستال ديالها، لو في هنايا. هنا كتقرا دير نيميرو التليفون او الفاكس ديالهم، ايميل ديالهم، وكتعمر لو نون دو بيرسون كونتاكتي، الشخص اللي غيتسناك او اللي غيكون في اللي غيكون معاك فاش غتوصل لفرنسا ان شاء الله. تما كدير لو نون ديالو هنايا، البرينون، كدير لادريس ديالو هو، لو في نيميرو التليفون ديالو، وكتكمل. بالنسبه للناس اللي عندهم اوتيل او بيرجمون يحاولوا يكليكو على مون اوتيل ليو دو بيرجمون، كيكتبوا لو نون ديال لوطيل هنايا. بالنسبه للناس اللي باغيين يحاولوا ياخذوا اوتيل كنصحهم باللي يدخلوا لي سيت ديال بوكينغ، يدخلوا لو سيت. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ريزيرفاسيون من قبل يحاول يدخل ياخذ اي اوتيل كيف ما كان حتى من بعد ويدير ريزيرفاسيون ديالو. بالنسبه لنا حنا نكتبوا مثلا باري، لا دات دو اريفي اي دو ديبار غنكتبو مثلا كنا كتبنا لو 15. هنا نكتبو لو 30. المهم متنساوش لا دات اللي عندكم كنتو باغيين تمشيو فيها تعمرو هنايا ودير، ماشي مشكل هادو حنا لا باغي عفوا ناخدو اي اوتيل كيف ما كان، ماشي مشكل هادشي ما نعمروش كيف ما كان، ناخدو اي اوتيل. بالنسبه هنا نقلبو على اوتيل يكون فيه انولاسيون غراتوي، باش تالا عجبك داك لوطيل وبغيتي تخلصو ولا بغيتي تريزيرفي في داك لوطيل اللي كنتي خديتيه غير تيست، تلقى فيه انولاسيون غراتوي، وتلقى فيه باغ اكزومبل ها هو هاد لوطيل هنا كيعطيك اوكان ريسك، هنا كيعطيك انولاسيون غراتوي حتى الا خلصتي وبغيتي دير انولاسيون مثلا ما عجبكش لوطيل ولا بغيتي تشوف اوتيل اخرى كتانولي غراتوي، ما كياخذولك حتى شي حاجه. مثلا ها هو كندير كوبي لو نون ديال لوطيل، كوبي، كنمشي لجوجل، كولي،
تطلع لنا لو نون ديال لوطيل. كنعتذر على هاد الانترنت ثقيلة شوية. المهم كنجيو هنايا كنكتبو لونون ديال لوطيل اللي حنا اختارينا. هنا كناخدو لادغيس اللي كاينه تما كاين مثلا باغي. باغي باغ اكزومبل 39 لوفي كتبو باغي بي فرانس. نيميرو التليفون ديالهم نكتبو مثلا بليس دوبل 0 30 33. المهم اي رقم. هنا ماشي مشكل الايميل ديالهم. وهنا باغ موا ميم الا كنا غادي نخلصو كان انسان عندو اكثر من 18 سنه وغادي يخلص على راسو كيختار اما هيبرجمون بري بيي ولا ترونسبور بري بيي ولا شيك دو فواياج ولا كارت كريدي ولا نوميرير ولا اوتر. بالنسبه للناس غادي يخلصوا اسبيس غيختاروا نوميرير اللي هي اسبيس. كنتي غتختار كارت كريدي غدير كارت كريدي. كنتي هيبرجمون بري بيي هي. كنتي اوتر غدير اوتر. المهم حنا غنختاروا اسبيس. وبالنسبه للناس اللي هما مينور ما غاديش يختاروا هادي غيخليو هادي هكا وغادي يختاروا باغ ان اوتر غارون. الغارون هو اللي غادي يخلص عليك جميع المصاريف ديال هاد الدوموند فيزا. وغدير لو نون هنا ديالو لو نون ديال هاد الغارون اللي هو الاب ديالك ولا الام ولا الاخ ولا اي واحد اللي كان هو غيتكلف بجميع المصاريف. وغتعاود تاخذ واش اسبيس ولا ترونسبير بريبيي ولا هيبرجمون ولا تو لي فري فيونسي بوندون لو سيجور ولا اي حاجه بغيتي ولا اوتر. بالنسبة لينا حنايا غنختارو باغ موا ميم اسبيس لي نيميرير سوفغاردي. هنا غيقول لك بانه ce champ contient du caractère non autorisé. هنا كاينه اكسون كيقول لك مكاينش. هنا خاصك ما تكونش عندك تيري بسيس ولا ما تكونش عندك اكسون ولا ندير عاديه سامبل هكا. وغنهبطو شويه لتحت غنكتبو نكليكو عفوا على سوفغاردي. من بعد غنديرو سويفون. هنا ايطاب الاولى فاليدي الثانيه فاليدي ليطاب الثالثه فاليدي كاتريام ايطاب فاليدي سانكيام ايطاب فاليدي. نكليكو على جو ديكلار que tous les informations. نكليكو على poursuivre وي. وغنهبطو للاسفل. هنا تيقولوا لنا بان لو مونطون دي فري دو دوسي اللي هو 6 اورو اللي هو 638 درهم 638 درهم مغربيه اللي غادي نخلصو في هاد لي فري ديال لو فيزا. نكليكو على بور سويفر. وبالنسبه للناس اللي مينور اللي هما عندهم اقل من 18 سنه كيخلصوا تقريبا 368 درهم اللي هي 368. كليكو على اون كوشون سيت كاز sauvegarder et suivre et poursuivre. من بعد ها هي اوكي كاينه.
والآن لقد انتهينا من الاستمارة ديال دوموند دو فيزا، اللي هي هادي. نكليكيو على هاد لو بي دي اف. نديرو اوفغيغ.